أفضل العلاجات الطبيعية لتخفيف السعال. العسل يعد من أكثر العلاجات الطبيعية فعالية للسعال، حيث يساعد في تهدئة التهاب الحلق وتقليل البلغم. الحليب مع القرنفل المطحون يساعد في تخفيف السعال المرافق لالتهابات المجاري التنفسية. شاي الأعشاب مثل شاي الزعتر والكركم وشاي الزنجبيل، هذه الأعشاب لها خصائص مضادة للالتهابات والبكتيريا، والتي تساعد في تخفيف التهاب الحلق وتقليل البلغم. الزعتر البري يساعد على التخفيف من السعال بسبب احتوائه على الفينول المضاد للتشنج والسعال. النعناع يساعد في تهدئة الحلق وإرخاء العضلات المتواجدة في القصبات الهوائية، مما يعمل على تحسين التنفس.